الثبات والفوحان ديالو، رد بالك، الثبات ديالو على الحوايج يقدر يضرب معاك سيمانه حتى لشهر بكل سهوله. الفواح، الا كتذكروا الخوت، البارح كنت درت لكم واحد الفيديو انا كندير ال unboxing ديال اكدينيز، فيديو ما هضرتش فيه، راه فيها نشيد. حليت فيه الريحة اللي هي هذه اكدينيز من Unique Luxury، ورشيت رشه وحده لعقلتو، درت ليها بحال هكا ورشيت رشه وحده، كتفكروا في الهواء، عقلتو، ما رشيتهاش في الكيطمه ولا في الهواء، رشه وحده. فاللي اكتشفتو سبحان الله العظيم ان الرذاذ او ال charge ديال ديك الرشه اللي رشيت في الهواء قاصني هنايا في الكيطمه، والذي لا رب سواه الريحة باقا مجهده. علاش نقول لكم بزاف على الثبات والفواحان كعطر صيفي، راه نووي نووي، اللهم بارك اللهم بارك. والخوت اللي عشاقه وفاهمين في les parfums اللهم بارك راه يفهموني علاش كنهضر ويبانوا عندي في التعليقات. اكدينيز قنبلة نووية موقوته ديال الصيف وخلاص. راه Unique Luxury كلها معروفة بالثبات والفواحان، وكي هضر فاجئني. احسن ريحه ديال الاناناس مع ريحه الجلد الاخضر، ريحه جلد اخضر مع ريحه aquatique بحرية تقدر تشمها في حياتك، ما يمكنش. الثبات والفواحان ديالو، رد بالك، الثبات ديالو على الحوايج يقدر يضرب معاك سيمانه حتى لشهر بكل سهوله. الفواحان ديالو هذا من النوع ديال العطور اللي تيخلي عاصفة عطريه من اي بلاصة تستي منها، يعني واحد الفوحان خارق متفجر، عطر نووي اللهم بارك. اكدينيز ها هو من Unique Luxury، وهذا كيتكلاصا من اقوى العطور الصيفية ثباتا وفوحانا في العالم، عطر نووي في الاداء ما شاء الله اللهم بارك. هذا هو عطر اكدينيز، القنبلة النووية الصيفية من Unique Luxury. ما كرهتش الخوت تكتبوا لي في التعليقات العطور الصيفية اللي كتعجبكم، ولا افضل عطر صيفي جربتوه من ناحية الاداء، مزيان نستافدوا من بعضياتنا شوية. تبارك الله عليكم، السلام عليكم ورحمة الله.